Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال ايمن زينتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي تيوصلوني منكم تيخليوني ديما موتيفي حتى نقلب وتندير حوايج غادي يفيدكم او نيفو لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. درس اليوم من بين اهم الدروس في اللغه بصفه عامه. درس اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله فيه لي كونيكتور لوجيك او ما يصطلح باللغه العربيه الروابط المنطقيه. الروابط المنطقيه درس مهم لانه يخول لنا انني نربط بين جمله وجمله بواحد الكلمات ولا بواحد الادوات اللي تتجعل هذيك الجمل ديالي متماسكه وعندها معنى. اتفقنا؟ نعطيكم اكزومبل من الحياه المعاشه باش تفهموا. دابا نورمالمون فاش نبغيو نبنيو شي دار، شي دار شنو تنديرو لياجور. اتفقنا؟ تنديرو لياجور. ها هو لياجور حطيناه. دابا ديك لياجور اللي حطينا هذيك الياجور دابا حنا اللي حطينا واش غادي يجي تحط صافي غادي نبنيو؟ نو، خصنا نديرو وسط منه. شنو تنديرو السيمه باش تلصق ياجوره مع ياجوره، باش تلصق هذه مع هذه. شنو خصني ندير الاسمنت. الوغ هادو غادي نعتبروهم بحال الجمل. دابا الجمله مع الجمله الثانيه باش تولي لاصقه ومتلاحمه تنديرو هاد لي كونيكتور لوجيك. الوغ السيمه ديالنا هي لي كونيكتور لوجيك اللي هما الروابط المنطقيه. يعني تنتمنى ان الفكره تكون باتكم. يعني الروابط المنطقيه اللي تتخولي انني نربط بين جمله وجمله وتتولي الجمله توليو هذيك الجمل متماسكين باش تعطيوني واحد التكست ولا تعطيوني واحد الديالوج ولا تعطيوني شي حاجه. اتفقنا؟ سواء او نيفو ديال لا كومونيكاسيون او سي او نيفو ديال لا ريداكسيون. تنتمنى ان الفكره تكون واضحه وباينه. شنو هادشي اللي غادي نقراو اليوم؟ غادي نبداو ان شاء الله باول كونيكتور لوجيك. دابا مثلا فاش تكون مثلا في شي كونفيرونس ولا في شي اكسبوزي ولا في شي بريزونطي شي بروجي ولا سواء كتابيا سواء شفويا بصفه عامه ولا تكتب شي اكسبرسيون اكريت. الوغ هنا خصك تبدا من بين الادوات اللي تنستعملوهم. هادو تيتسموا لي زيكسبرسيون بور انترودوير مثلا كيلكو شوز ولا انترودوير ان سوجي. باش تانترودوي ولا باش تقدم هذاك تبدا برومييرمون. تنقدروا نقولوا برومييرمون، تنقولوا عقل premièrement هي اولا ولا نقدروا نقولوا حاجه اخرى مثلا تنقولوا au début بدايه ولا في البدايه. الوغ نقدروا نقولوا premièrement. غادي نحاول نمسح نكتبهم شويه هابطين بانوا لي ما تيبانوش ليكم. الوغ نقدروا نقولوا premièrement باش تقدروا تنقلوهم. نكتبهم لكم باش تقدروا تنقلوهم. premièrement ولا نقدروا نقولوا au début في البدايه. الوغ premièrement ولا au début يعني هذه تنبداو بها هذيك الحاجه اللي باغيين نقولوها ولا ديك الحاجه اللي باغيين نكتبوها. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليها يعطيكم الصحه. من بعد فاش تبدا بهذيك الحوايج اللي انت ديجا قلتيهم ولا بغيتي تبريزونطيهم ولا بغيتي تهضر عليهم تتبدا من بعد تتربط حاجه مع حاجه. مثلا تنقول لك مثلا تنهضر على راسي مثلا بصفه عامه. مثلا تنقول لك مثلا je mange par exemple je mange une pomme et une salade. مثلا اكل تفاحه و سلطه. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ هنا دخلنا واحد الاكسبرسيون سميتو اي. ها هو معناته باللغه العربيه و اتفقنا؟ عقلوا عليه. نقدروا نستعملوا هذا ديال لاديسيون ديال الاضافه. نقدروا نقول لك مثلا واحد التعبير اخر تنقولوا له بوي هو ثم. مثلا تنقول لك مثلا je regarde un film puis je visiterai مثلا ma famille. اتفقنا؟ ولا je rendre visite ma famille. زعما ثم اتفقنا؟ تنتفرج فيلم ثم غادي نزور عائلتي ولا ثم غادي نزور واحد البارك ولا ثم غادي نمشي للحديقه. يعني ثم. الوغ بوي هي ثم. كاينه بحالها هي انسويت. عقلوا عليها. انسويت هي حتى هي من بعد. ثم كاينه كلمه اخرى هاد لي ثلاثه اللي نكتب لكم بحال ابخي. يعني انت فاش تكون تكتب اكسبرسيون اكري تكتب الفكره الاولى تتجي من بعد تكتب ابخي ولا انسويت تزيد الفكره الثانيه ثم. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ من بعد تزيد بوي
زعما حتى هي تما وتتبقى غادي هكا باش ما تبديش دير التكرار، ما تبقاش دير اي باش تدير تتبدل هاد لي زيكسبريسيون باش تيكون عندك واحد النص متناسق. انت باش تتم غادي مثلا شي واحد قال لك شي فكره، انت هذيك الفكره مثلا ما عجباتكش، هذيك الفكره ما عجباتكش، فاش ما تتعجبكش بغيتي تعطي انت الراي ديالك. اتفقنا؟ مثلا بغيتي تعطي الراي ديالك تتقول مي ولكن عقل ولكن مثلا تقول له وي تو طافي داكور مي جو بونس كو، نعم راه هاد الهضره معقوله ولكن تنظن. اتفقنا؟ وتزيد شنو تظن ولكن. اتفقنا؟ كاين عاوتاني حاجه اخرى مثلا او كونترير بالعكس او كونترير. هنا باش تعطي فكره اخرى او كونترير بالعكس، عقلوا عليها الله تكون السرتيه او كونترير. اتفقنا؟ نقدروا نقولوا كلمه اخرى تنقولوها حتى هي تنستعملوها مالغري تو، على الرغم من كل شيء. مالغري تو جو نو سوي با داكور افيك فو. فهمتي؟ شي واحد مثلا نضرب شي واحد تقول له مالغري تو جو نو سوي با داكور افيك فو، ولا تعمل شي معامله تقول على الرغم من كل شيء انا ما متفقش معاك، الوغ كاين نقدروا نديرو نقدروا نديرو او كونترير، نقدروا نديرو مالغري تو. كاينين دوطخ اكسبريسيون بحال اور، ولكن حنا عقلوا على غير على هادو. يعني هانتوما في الاول تقدر تبدا بهادو، تقدر تقول برومييرمون او ديبي، ولا تقدر تقول او بروميي ليو، مي عقل غير على الجوج. في الوسط فاش تبدا بين فقره وفقره وانت تتهضر تقدر تقول تقدر تقول بوي، تقدر تقول اونسويت، تقدر تقول ابخي. الوغ هما 4 عندك هنا. من بعد فاش تبغي تعطي فكره معارضه للفكره اللي تيهضروا عليها بصفه عامه تقدر تقول تقدر تقول او كونترير، ولا تقدر تقول مالغري تو. حاولوا تعقلوا على عندكم الستر على هاد الحوايج هادو حيت مهمين بزاف. حاولوا تعقلوا عليهم حيت مهمين بزاف. اتفقنا؟ ابخي عندي مثلا فاش نبغي نهضر نعطي السبب. مثلا تنقول لك ما جيتش البارح حيت كنت مريض، تنقول لك كار لانني او بسبب لانني. نقدر اخر نقول لك parce que مثلا j'étais absent hier parce que j'étais malade، لانني كنت مريض. ولا نقدر نقول لك j'étais absent hier car j'étais malade، كنت مغيب البارح لانني كنت مريض. اتفقنا؟ كاين كار، كاين باسكو، كاين بويسكو. تقول لك puisque j'étais malade hier j'étais absent hier. تعرفنا؟ ولا تنقولوا puisque تنقول لك j'étais absent hier puisque j'étais malade. حتى هي صح تحط في الوسط ولا تحط في القدام في الاول. الوغ كاين كار باسكو بويسكو. هنا فاش نهضر على السبب، فاش نهضر على ماذا تنهضر على السبب اللي خلاني ندير شي حاجه ولا السبب اللي ما خلانيش ندير شي حاجه. اتفقنا؟ اخر عندي فاش نهضر على النتيجه، نقدر نقول دونك هي اذا. اتفقنا؟ دونك هي اذا. ولا نقدروا نقولوا بحال بلاصه بحال الوغ هي اذا. عقل. تقدر تقول دونك وتقدر تقول دونك وتقدر تقول هنا باش تبدا التكست ديالك تتنوع. شوف شحال ديال الكونيكتور لوجيك باش تربط لي الجمل وتتربط لي الافكار، بعد مرات تنبغيو نعطيو مثال. فاش نبغيو نعطيو مثال ركز معايا. فاش بغيت تعطي مثال تقول مثلا باغ اكزومبل مثالا، ولا باغ اكزومبل مثلا باغ اكزومبل. ولا تقدر تقولها بطريقه اخرى تقول سيتادير زعما زعما بحال تعطي واحد المثال. اتفقنا؟ وفي الاخر ديال هادشي كله باش نختموه هادو خصهم يتحفظوا عقلوا على الترجمه ديالهم. ما تنقولها شفوي نتوما كتبوها بالعربيه. في الاخر تنقولوا مثلا على فان ولا نقدروا نقولوا فينالمون ولا تقدروا نقولوا اون كونكلور زعما باش نختموا اون كونكلور. حاولوا تعقلوا عليهم.
نقدروا نقولوا à la fin، نقدروا نقولوا finalement، ولا نقدروا نقولوا en conclure. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم الله يعطيكم السر، حيت هادو مهمين بزاف، هادو مهمين بزاف. هاد الحوايج هادو اللي وريتكم دابا هادو هما لي كونيكتور لوجيك، الروابط المنطقيه. كاينين دوطخ كونيكتور لوجيك، حيت لي كونيكتور كاينين لي كونجونكسيون تنعتبرهم دي كونجونكسيون، كاينين دو كورديناسيون اي سوبوردوناسيون. مي حاولوا تعقلوا لي نتوما غير على هادو باش ما تدخلوش في لي ديتاي ديال لي ديتاي الحوايج، عقلوا غير على هادو بصفه عامه ولا غروسو مودو، عقلوا لي على هادو. برومييرمون في الاول او ديبي نقدروا نقولوا اي بوي انسويت ابري، هذه تعني ثم وهذه تعني مي هي ولكن او كونترير على العكس، مالغريتو بالرغم من. كاين عندنا كار لان ولا لسبب، هذا السبب باسكو ولا بويسكو. ابري عندنا دونك الوغ هذا نتيجه. اذا عندي باغ اكزومبل سيتادير هذا باش نبغيو نعطيو شي اكزومبل. هنا عندي على فان عندي فينالمون عندي اون كونكلور باش نختمو. تبقنا نتمنى الفكره تكون باتكم، نتمنى انكم تفهموا هادو وتقيدوهم عندكم وتبداو تستعملوهم سيرتو او نيفو ديال لا ريداكسيون تستعملوا بزاف، اي اوسي او نيفو ديال لا بريزونطاسيون. كانت عندك شي بريزونطاسيون ولا شي حاجه، حيت نورمالمون بريزونطاسيون قبل ما تبريزونطي راك تتوجدها في لي بابيي، تتكون قيدتيها. الوغ تنهضروا على لا ريداكسيون اون جينيرال، يعني تتقيدها باش تنوض تبريزونطي، تبدا تستعمل هاد لي زوتي هادو مع لي فراز باش تيعطيوك دي فراز اللي هما زوينين وسامبل وتيكونوا توصلوا للمتلقي بواحد لا فاصون اللي هي افيكاس. نتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بالبارطاج بلي كومونتير، تعليقاتكم، لي بروبوزيسيون ديالكم ديال لي كور اللي بغيتو ندير لكم دوطخ كور ان شاء الله باذن الله. وكان معكم يا زليتي لا، نلقى بكم فيديوهات جديده ودرجيه، تنقول لكم السلام عليكم.